حبيبي، هذا الشارع من فلشوه لليوم صار له حوالي تقريبا، اخاف اقول لك اكثر من 5 اشهر، لا والله 6 اشهر، فوق ال6 اشهر. زين، هسه هو ترابه وانقر، لا هم عايدينه، لا عافوا على حتى لو عايدينه على حتى. زين، هذا اكو واحد من الامارة اجى يمشي، شاف له وحده مطلعت لها زلف، طب عليها البيت ناجحه. اسمعني اسمعني، خليني اكمل لك، خليني اكمل لك. لما طلع هذا ركب فرشه، قالت له: هذا عجوز يسعين علي، هسه تفضحني. رد على العجوز، قالها: خاله، جيبي لي شوية مية. قالت، جابت له المية. زين، طاح بيها مطلها ناكهه. خاله، امك، خالتك. قالها: ما يصير، لا خاله ولا امه. زين، هسه لا الجماعة ناكهه والعجوز والكلمه، لو نايكين بس الكلمة هم خالد.